ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. لنكرر مرة أخرى: ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. هيا معي أيها الشطار. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. لنكرر مرة أخرى: ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن